La brioche est une viennoiserie à pâte levée assez aérée d'origine française. Elle est composée principalement de beurre, eau, farine, lait, levure et sucre. Bon, bienvenue. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنذكر الناس اللي يلاه التحقوا بالضغط على الزر الأحمر للاشتراك، أما الناس اللي ديجا معانا فضغطوا على الزر لايك لمزيد من التشجيع، ومرحبا بكم على قناتكم أميمة اف اش. دونك الفيديو ديال اليوم كما عرفتوا هو عبارة عن بريوش كتجي هائلة مهوية من الداخل، بنينة واقتصادية، كتجي فريمون غزالة. Donc la recette d'aujourd'hui est une brioche. Donc غندوزو للمقادير. غادي نحتاجو 700 غرام ديال الدقيق، 700 غرام دو فارين، 2 œufs بيضتين، 100 غرام ديال الزبدة، 100 غرام دو بور، 100 غرام دو سكر، 100 غرام ديال السكر، une grande cuillère de levure، معلقة كبيرة ديال خميرة الخبز، l'arôme de caramel، عطر الكراميل، 250 غرام d'eau، 250 غرام ديال الماء، 50 غرام دو لي، 50 غرام ديال الحليب، 50 غرام ديال الحليب، ملح، الحشوة غادي نحتاجو 100 غرام ديال السكر، 100 غرام دو سكر، 100 غرام دو بور، 100 غرام ديال الزبدة، une petite cuillère de cannelle، معلقة صغيرة د القرفة، une petite cuillère de café، معلقة صغيرة ديال القهوة. دونك غادي ندوزو للطريقة. اول حاجة غادي نوجدو لو لوفان ديالنا، غادي نديرو الخميرة د الخبز، معلقة كبيرة د الخميرة د الخبز مع السكر مع الماء، غادي نحركو الكل. دونك pour la méthode, dans un récipient, on va mélanger la levure, le sucre et l'eau. Donc غادي نضيفو كمية ديال الماء. هنا الماء من الافضل يكون بارد ولا دافي، غادي الماء بارد. غادي نضيفو ليهم 50 غرام ديال الحليب، هنايا يمكن لينا نعوضوه بالحليب غبره، وغادي نضيفو ليهم البيض. هنايا 50 غرام ديال الحليب يعني 50 مليلتر ديال الحليب، و 250 غرام ديال الماء يعني 250 مليلتر ديال الماء. دونك غادي نضيفو ليهم البيض ديالنا. Donc à ces ingrédients on y ajoute les œufs. Donc dans un récipient, je vais vous faire un petit rappel. On a déposé la levure, le sucre, l'eau. On a remué un peu, puis on a ajouté le lait et les œufs. Puis une petite cuillère d'arôme de caramel. بعد غادي نزيدو ليهم معلقة صغيرة ولا راس معلقة ديال نكهة الكراميل. هنايا هاد النكهة هادي على حسب الذوق، الا ما كانش عندكم لا كراميل يمكن لكم تعوضوها بالفاني، ولا تخليوها ناتور كاع ما ديروا حتى شي اغون. تقدروا تعوضوها حتى بما زهر، كتجي فريمون حتى هي زوينه. دونك من بعد غادي نضيفوا ليهم الدقيق، 700 غرام ديال الدقيق ديالنا، وغادي نحطوها تعجن. دونك après on va ajouter 700 grammes de farine et وهي كتعجن غادي نضيفو ليها الزبده. غادي نبقاو نضيفوها بشويه بشويه حتى نحصلوا على خليط متجانس. هنايا في العجينه ديالكم هنا الا بقات لكم جاريه يعني ما شداتش في راسها، بقات مطلوقه بزاف، غادي تزيدوا الدقيق. جات شويه شاده روحها قاصحه، غادي تزيدوا شويه الماء. عجينه بحال هكا كتكون شويه كتلصق، مي لا باط بريوش هي هذيك. دونك غادي نغطيوها وغادي نخليوها بوغ دوبلي دو فولوم، يعني يضاعف الحجم ديالها. هنايا الحشوه غادي نشدو هذاك السكر، 100 غرام ديال السكر، غادي نضيفو ليهم معلقه صغيره ديال القهوه،
بحال هاد الشكل هذا. غنحاولوا نذوب واحد القهوه هادي، وغادي نضيفو ليهم معلقه صغيره ديال القرفه، وغادي نحركو الكل. دونك ici je vais ajouter au sucre, à 100 g de sucre, une petite cuillère de café, une autre de cannelle, et je vais remuer le tout. هنايا من بعد ما ضاعف الحجم ديال العجينه ديالي، هانتوما كتشوفوا ان الحجم ديالها كيتضاعف، خليتها هنايا ساعه او شي حاجه. دونك هانتوما غادي تعجنوها وتخليوها ترتاح وتخليوها تضاعف الحجم ديالها، ومن الافضل تغطيوها وتحطوها في مكان دافئ ولا حتى سخون. دونك غادي نحيدها وغادي ديك الساعات نبدا نخدم فيها. من بعد غادي نديكازيها، يعني غنخرج منها الهواء اللي داخل فيها، وغادي نبدا في طريقه الخدمه ديالها. انتم كتشوفوا انها كتجي يعني ماشي عجينه قاصحه، يعني شويه مطلوقه شويه كتلصق، مي سي نورمال، هذه عجينه ديال البريوش. دونك غادي نحاول نديكازيها بحال هذا الشكل هذا ونخدمها، ندخل ليها شويه ديال الدقيق هكا، ما ندلكوهاش، غير نحاولوا نطويوها بحال هذا الشكل هذا. دونك ابري كو ما بات ا دوبلي دو فوليوم، je vais la mettre sur le plan de travail et la décaser, puis découper en 2 morceaux. دونك هنا غادي نحاول نقسمها على جوج. هنايا انا هاد العجينه ديالي غادي نخدم بها 2 بريوش. هاد المقدار اللي عطيتكم كيعطيونا جوج ديال لي بريوش. دونك الا كنتو محتاجين نتوما غير بوحده ولا كنتو اشخاص قلال في البيت غادي ديروا غير نص المقادير، مي سينو تقدروا ديروهم بحال اللي درت انا، جوج وحده تستهلكوها والاخرى تخشيوها في الفريكو. فهي كتبقى فريمون مزيانه، ملي تخرجوها كتجي بحال يلاه طايبه، ما كيتخسرش لا تكستور ديالها. دونك غادي نحاول نقاد الكره بهاد العجينه هذه ونبدا نطلق فيها على سطح العمل. هي كتجي عجينه مرخوفه. انتم شفتوا اننا واخا يعني دخلنا ليها حيدنا لها الهواء ودخلنا لها شويه ديال الدقيق، مازال مطلوقه مرخوفه معنا وكتعطينا الطوع، يعني كيمكن لينا ندلكوها ونطلقوها بكل سهوله. دونك انا غادي نحاول نطلقها على شكل مربع ولا مستطيل، يعني نحاول نحافظ على الجناب، حيت ابخي غادي انتم غادي تشوفوا معايا علاش انا غادي نحاول نطلقها بشكل مستطيل ماشي دائره. غادي نحاول نطلقوها رقيقه، هنايا المول ديالها اللي غادي نطيبها فيه انا ديجا غشيته بالبابي. دونك من بعد ما طلقتها غادي نجي ندهن ليها الوجه ديالها بالزبده، هذيك 100 غرام ديال الزبده غادي نفرقها عليهم بجوج. غندير 100 غرام هنا و50 غرام هنا و50 غرام لهيه. ابخي غادي نجيو نرشوا عليها هكا سنيده والقرفه والقهوه اللي خلطناهم هادو، من بعد غادي يعطيوها واحد ليفي كراميليزي لداخل وغادي تجي مرقه. دونك من بعد ما هكا عمرناها كامله غادي نجيو نلويوها بحال هذا الشكل هذا، بحال كنلويو الزربيه. نحاولوا نقادو داكشي يعني متساوي، ما تجيناش مايله من الجنب. هذا الشيء علاش كنت كنقول لكم في الاول حاولوا نطلقوها على شكل مستطيل. دونك غادي نقادو لها الجناب بحال هذا الشكل هذا ونجيبوا الموس نقطعوهم. دونك غادي نقطعوا دي مورسو شويه كبار، وغادي نجيو نقادو حيت حنا غادي نطيبوهم على هذا الشكل هذا. دونك غادي نجيو نقادو الدائرات ديالنا، يجي نقادو لهم الشكل حيت بحال شويه الموس خسر الدائره. دونك غادي نجيو نقادوهم، نرشوا عليهم شويه دقيق غير باش يعاونونا اننا نقادوهم.
وعاد ابخي نحطوهم في المول اللي غادي نطيبوهم فيه. هنايا بالنسبه للمول انا ديجا راه كيما شفتوا غطيته بورق الطهي، ونحاولوا نحطوا العجينه ديالنا دو تيل فاصون الفتحه تكون مع الفتحه، يعني الجهه المفتوحه ديال وحده تكون مع الجهه المفتوحه ديال الاخرى. وغادي نحطوهم ونخليهم عاوتاني على جنب. يعني غادي من بعد ندهنوهم بالبيض، غادي ندهنوهم باصفر بيضه، نحاولوا ندهنوهم كاملين. وانتم كتشوفوا واخا راه كاين لاسباس في المول، يعني جاو صغيورين، باقي لاسباس من الجهات بجوج ديال المول، فراه هما غادي يخمروا، غادي يعاودوا يطلعوا يفون غدوبلي اوسي دو فولوم. دونك هنا غادي نعاود نكمل بنفس الطريقه النصف الثاني ديال لاباط ديالي اللي غادي ندير به لا بريوش الثانيه اللي غنديرها على شكل مدور. دونك غادي نطلقها بهذا الشكل هذا ونخليها حتى ترقق معايا. ابخي ندهنها بالزبده، ندهن لها الوجه ديالها كامل بالزبده، وعاد نرشها بالسنيده والقرفه والقهوه. هنايا هاد لي بريوش هادو كيجيو كاقتراح في مائده الافطار في رمضان، كيجيو اوسي في اقتراح الكوتي، كيجيو غزالين ولا هكا في الفطور، يعني من غير رمضان كيجيو حتى في شهر ديال الفطور في ان كوتي ولا في ان بتي ديجوني، كيجيو غزالين وهائلين. دونك هنايا غادي نعاود نستف لي مورسو ديالي في لاطا. هنايا ما درتش ليها البابي كويسه، يعني غير دهنتها بالزبده ورشيت عليها الدقيق. غادي عاوتاني نولي ندهن ليها الوجه ديالها باصفر البيض حتى هي، وغادي نخليهم يخمروا حتى نشوفوا ان الحجم ديالهم عاوتاني اون فوا دوبل، يعني ساعه. هنا هذا يلفا ديبوندر واش المكان اللي حاطينه فيه سخون ولا بارد. الا كان سخون فقل من ساعه غادي تلاحظوا ان الحجم ديالهم ضاعف. الا كان بارد فغادي ياخذ وقت اكثر من ساعه باش يلاه تبدا تخمر ويضاعف الحجم ديالها. دونك هنا من بعد ما طابوا هنايا راه باقيين سخان، دونك خليناهم حتى بردوا شويه. عاد جو لي ديمولي، كيجي الشكل ديالهم بحال هكا. نتوما كتشوفوا انهم كانوا صغارين في الاول وضوب الحجم ديالهم، وكتجي فريمون خفيفه. دابا هنا كتبان لكم راها ثقيله، يعني كتبان ثقيله، ولكن فاش كتهزوها راها خفيفه، حيتاش اصلا ما درناش فيها كميه العجينه كثيره، غير 700 غرام وقسمناها على جوج. عندنا دو بريوش، دونك راهم خفاف، غير هما لداخل مهوين بزاف عامرين بالهواء، وداكشي علاش كيبانوا هكا عامرين. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال لي بريوش ديال نهار اليوم. نتمنى انها هذه الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفه على قلبكم، نكون شرحت لكم جميع المراحل بالتدقيق. دونك الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على الزر الاحمر وتشتركوا معنا، وتضغطوا على الزر كذلك لايك. وانا كنعطيكم موعد اخر في فيديو اخر ان شاء الله.